شو حبيبتي؟ شو تبي تقولين؟ شو تحبين تقولين؟ احكي. شو تقولين حبيبتي؟ هدوء هدوء. يلا تفضلي. يلا. مع الأسف كنا بوضع كلش فقر، بس نشعر احنا بالترف، صرنا بوضع كلش غني واحنا فقر مع الأسف. الله. كانت الغيرة ويا النفس يتناغم وياها الشرف، معقولة ذبحوهم سوا ودفنوهم هنا بالنجف. مع الأسف كان الحرامي يبتلي لو باق مرة وانعرف، سووا حصانة بس إلى وما يهمه لو أمره انكشف. مع الأسف النفط صار لنا غضب، نتمنى لو جف ونشف، يا ريت ما عندنا نفط قد النفط دمنا نزف. الله الله الله. بعد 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 كملي كملي بعد بعد بعد. رايك بالسياسي وشنو رايك بي يا نائب؟ جلبت لك السعادة لو جبت لك المصايب؟ كنت تحكين بصراحة، كنت تحكين بصراحة انت يا اغلى الحبايب. انت ناخب ليس نائب، دمرت وضع العراق ومجلس النواب عندكم مجلس رخابه ونفاق، كل شي ما قدمتوا انتم بالنهب عندكم سباق، بالنهب عندكم سباق. انا نائب برلماني، احكي وياي بادب، هو بس مليار اخذت لا تحسبين النهب، المهم تشبع كتلتي حتى لو جاع الشعب. ننهب صرنا بتقشف، حتى ما ظل احتياطي، نلتهي بالكشخة انت رباطي لايق ويا قاطي، وابنكم ودي بلندن وانا لمن بالقواطي. وفرت لك الامان والنظافة والوظيفة، وينضرب بيها المثال عندنا بغداد النظيفة، والبطاقه اشكال بيها لكن انت اللي عنيفة. طفله وبامر الورود والامر قدامي توي، مثلي اني ما تجد يكون للمرجوحه سلوى، شلون يقبلها اميرك عالدرب تزرع العبوه، شلون يقبلها اميرك عالدرب. رجل دين انا وسياسي، وبالقتل عنداني فتوى، وطبعي ما ازرع ورود، لازم ازرع لك عبوة حتى تبقين الضعيفة، وابقى انا وحزبي اقوى. انا بامر الورد وجروحي تدي، ولا مرن الفرح فد يوم لحظة، سواج من الدمع حفرا بخدي، ومن قلب الحزن ماخذ لعظه، يتيمة برلمان وكل شي ما عندي، وضع مو وضع اطفال روضة، ملاعيب الدول للطفل تهدي، وعراق الخير بس عبوات ارضه، مع التقدير والحب للبعض عندي، اهديها لبعضهم هذه الوضع، من نهب السياسي قمت جدي، لان عندنا السياسي طايح حظه. حبيبتي يا قلبي يا قلبي يا قلبي، بس خل اتعرف عليها، حبيبتي شو اسمك؟ اساور يا قلبي، تحياتي لك حبيبتي.